بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم. اليوم سي ديفيرون على واش مرفا ندير لكم. اليوم راه معكم الشاف مهدي، وان شاء الله بروشينمون راح تكون معكم الشاف ميمة. هادو ولادي الحمد لله، يقول لك وليد الوز عوام، خرجوا تاع صنعاء. اليوم الشاف مهدي راح يدير لكم لا بيتزا، وباش يكون في علمكم الى في فورماسيون ماشي هكذاك برك، حب يقول واش راح يدير لكم سي دي روسيت ناجحين 100%. نقدم لكم الشاف مهدي على بركة الله. يبدا نطلبوا منكم التشجيع ودعموا لنا القناة باش نروحوا بعيد. بسم الله. Salam alaikum, معكم chef Mehdi. Alors, aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo pâte à pizza napoléenne, très facile ou très simple. يخدموها la plupart بزاف. Alors, عندنا 1 كيلو فرينة، عندنا كاس زيت موان دو دوا، عندنا كاس حليب، عندنا زوج مغارف، زوج كويار سوب تاع الخميرة، وعندنا خميرة الخبز، وعندنا 1 كويار سوب تاع السكر، و 1 كويار سوب تاع الملح. الوغ حنا حنخدمو اليوم ب 2 كويار سوب تاع الخميره، باسكو راح نخدموها ديريكت، تما نخليوها غير تخمر شويه 1 اور ميم با 1 اور ونخدمو بها. ولو كان تخليوها تبات وتخليوها تخمر حتى الغدوه، ولا تخدمو ب دو بانسي، زوج قرصات برك، وتخليوها تخمر حتى الغدوه، وتبيتوها في فريجيدار بيان سور، تغرقوا عليها في الباطو تبيتوها في فريجيدار. Alors, pour la pâte, elle est trop simple, بزاف كاع. On mélange les ingrédients ديالنا. عندنا زوج خميرة نبداو بهم، زوج مغارف خميرة. نديرو خميرة ديالنا. ابخي نديرو السكر ديالنا. نخليو الملح هو الاخر، باسكو لو كان نخلطوه دوكا مع الخميرة ما يخليش لا بâte ديفلوبا ابخي. عندنا نديرو الزيت ديالنا. ونديرو الحليب ديالنا. ابخي نوجدو كاس تاع الماء باش كي نبداو نخدمو نبداو نخلطو بالعقل. الوغ نبداو نميلونجيو بيدينا، ندخلو لي زانغريديون ديالنا في لاباط. ابخي نديرو الماء ديالنا، غير يدخلو شويه لي زانغريديون في لاباط ديالنا، نديرو لها الماء، نديرو لها نديرو لها 2 كيسان على ضربه. والماء الا جيتو تخدموا بها جوست ابخي ديروا الماء تياب باش تخمر لكم ديريكت، ما طولش كي تخمر لكم. دوكا بعد ما لميتها شويه ندير الملح ديالنا، ونزيد له شويه ما خاطر درتها شويه جاريه، درت لها 2 كيسان تاع الماء. كاين لي فرينات وحده اخرين تقدري تجي فيها حتى 4 كيسان تاع الماء باسكو تشرب، هذه ما شربتليش بزاف. الوغ درنا الملح ديالنا ونديرو شويه ماء باش ندخلو الملح في لاباط ديالنا، شويه ماء. والعجينه تنعجن هكا بالدبزه باش يدخل فيها مليح الملح وتجينا اون بات مليحه. ولاباط ديالنا قد ما تنعجن قد ما تخرج لنا في لافا مليح، قد ما ديفلوبا مليح. هاي ديك العجينه ديالنا بعد ما درنا لها الملح ودخلناه فيه بيان. الوغ دوك نعجنوها في لاطاب، نديرو شويه زيت زيتون، خاطر حنا لي زالجيريين نحبو زيت زيتون بزاف في لاباط، في لي بات ولا في لي بان ولا. الوغ نديرو شويه زيت ونعجنوها في الزيت. هاي العجينه ديالنا. الوغ باش نعجنوها ما لازم تزير عليها خاطر تقتلي لها ديك الخميره، لازم نروحو لها غير بالعقل هكايا. ابخي هكايا ندخلو لها النفس، نسيو ندخلو لها النفس داخل لاباط. هاي ديك العجينه ديالنا بعد ما عجناها 5 مينوت دخلنا لها النفس بيان حتى ولات ليس. نعجنوها هكا حتى ندخلو لها النفس وتولي ليس. ودوكا نديروها هنا في لو بول اللي عجناه فيه، نديرو لها شويه تاع الزيت نمسحو بها البول ونحطو العجينه لداخل باش تديفلوب، باش تعاونها باش تخمر الزيت هذاك. ومن بعد نروحو نديرو لي دو صوص ديالنا، صوص طوماط وصوص تاع لا كريم فريش. الوغ بور لا صوص طوماط ديالنا الي ترو سامبل وما فيهاش بزاف دي زيبيس، باسكو كاين عباد عندهم لي مالادي هذوك تاع ليستوما والاخر، الوغ ما يحملوش بزاف لي زيبيس والاخر، حنديروها ترو سامبل. عندنا الطوماط،
عندنا لونيون وعندنا لو تان وعندنا لوريو الرند وزعتره. الوغ هنايا نبداو نقطعو البصل ديالنا، نقطعو دي بتي دي باش كي يتقلى بيان، ماشي يتقلى حتى يتحمر ولا حتى يدبل. الوغ نقطعو زعتره، نقطعو البصل ديالنا دي بتي دي. هايليك بعد ما قطعنا البصل ديالنا دي بتي دي و لا طوماط دي بتي كاري هكا. هاك دي بتي كاري. هنايا بعد ما دبل البصل ديالنا نديرو الماريناد ديالنا تاع لاصوص طوماط. عندنا نديرو لا طوماط، نديرو لا طوماط ديالنا ابخي نديرو الرند لوريو نكسروه بيان، نكسروه هكا برك ونحطوه لداخل. نديرو لو تان زعترة، نديرو زعترة. ابخي نديرو البابريكان، اون كويير ا سوب تاع البابريكان. عندنا الملح، دو بانسي تاع الملح، وعندنا زوج حبات سكر، ونخلطوه بيان، نخلطوهم بيان. هايليك نخلطوهم بيان. ونرجعوهم يطيبو ابتي فو حتى يطلق روحو الطوماطيش ويطلق الماء ديالو. عندنا لاصوص دوزيام تاع لا كريم فريش، نديروها، نديرو اون بواط تاع لا كريم فريش. هنا بعد ما درنا لا كريم فريش ديالنا نديرو مغرفة ونص تاع موطاد، كويير كافي، مغرفة ونص. ابخي نديرو لي زارب دو بروفونس، اعشاب عطرية، ونديرو فلفل كحل. فلفل كحل قيس زوج دو بانسي، زوج رشات. زيد درت لهم 3 بانسي تاع الملح ونحركوها بيان. هاي لي لاصوص طوماط ديالي طابت، نروح دوكا نميكسيها، نحي لي زارب دو بروفونس ونحي لوريو الرند، نحيهم باسكو لو كان نميكسيو معاها تولي لنا مرة. وهاد لاصوص تقدروا حتى كي تكملوا بها وبقات لكم ديروها في اون بواط ولا ديروها في كونجيلاتور باش المره الجايه تقدروا تعاودوا تجبدوها وما يصرى لها والو، تسيبوها لو ميم. هاي العجينه ديالنا بعد ما خمرت وبوليناها ا 260 غرام. في 1 كيلو خرجت لنا سي بول ووحده صغيره تاع 180. دوكا نزيدو نخليوها هكا تخمر حتى ديفلوبا باش كي نحلوها تحلنا بيان. الو هاي العجينه ديالنا بعد ما خمرت، وين راكم ترماركيو كاين دي بول تاع النفس، هايديك دي بول تاع النفس هامليك. هاد لي بول تاع النفس لازم تلقوهم. بون هنا دوكا باش نحلوها نديرو فارينه ديالنا باش تحلنا بيان. ابخي ما لازمش نقتلو لي بوردور، لازم نخدمو غير في الوسط. اكزاكت كوم سا، نخدمو في الوسط. ابخي نقلبوها دو لوطر كوتي ونزيدو نفتحو في الوسط. توجور لي بوردور خليوهم، خليو 1 سنتيمتر. ديجا البيتزا كاع الزين ديالها في لي بوردور.
ابخي نحكموها هكايا بالعقل برك ما نزيروش عليها، نفتحوها بيان. ابخي نرجعو لهنايا نعاودو نقلبوها دو لوط كوتي، نحطو يدينا هكا ابان ونفتحوها بيان، ماشي حتى تولي رقيقة تقطع عنا، وإلا تقطعت عادو غلقوها هكايا، يا با بروبليم. ابخي نجيبو هادي الحديدة ديالنا اللي راح نطيبوها فيها، وكي نرفدوها نحاولو باش منقطعوهاش، نحطوها هكا فوقنا فوق يدنا ونديروها في السنيوات ديالنا، سنيوة ولا كل واحد كاش يدير. هاذيك من بعد هنايا سقموها بيان، عاودو نسقمو لي بوردور. عندنا هنا بوغ لاصوص طوماط ديالنا بوغ لي دريساج نديرو غراف با بلوس. سيو ما تقيسوش لي بوردور ديالنا باش يتنفخو ويطلعو بيان. وعندنا لوطخ نديرو لها لاصوص تاع كريم فريش. نمشيو لا كريم فريش ديالنا بيان، وكيما قلت لكم ما تقيسوش لي بوردور باش يتنفخو. الوغ هادية تجي غير فيجيتاريان، تجي فيها الخضرة والوخر على حساب، والخضرة تكون كراميليزي بيان سور. الوغ حنايا دوك هادية حنديرو لها مرقاز فلفل و اوليف و فخوماج، وهادية حنديرو لها فلفل اوليف و فخوماج. الوغ هاي البيتزا ديالنا بعد ما فاصونيتها، ان شاء الله تكون عجبتكم هاد لا ريسيت وهاد لاباط الخفيفة. دوكا نديرها طيب ومن بعد تشوفو تصاور. السلام عليكم.